تشرق الشمس ليشرق الأثير، ليتشكل الصباح على سيمفونية الكلمة الطيبة الرقراقة واللحن العذب الجميل. معا نحلق معكم وبكم من الأحد وحتى الخميس في صباحات مشرقة بعذب الكلمات، في زوايا التسامح والمحبة والسلام، نتحدث بأصواتكم، بآمالكم، بأوجاعكم، في ساعة أثيرية رسالتها صوت الناس. صوت الناس. راديو نما اف ام من المكلا يقدم صباحات حضرمية. إعداد وتقديم شريف بفضل ومايس العولقي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مستمعونا الأكارم في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج صباحات حضرمية، الذي نصحبكم فيه من الساعة 10 وحتى 11 صباحا من هذا اليوم. وسترافقني في هذه الحلقة الزميلة ميسة العولقي، وستشاركني في تقديم فقرات هذه الحلقة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا البرنامج صباحات حضرمية. شمس. أهلا ومرحبا بكم مستمعونا الأكارم في هذه الفقرة من طلة شمس في هذا البرنامج الصباحي صباحات حضرمية. عزيزي المستمع، عزيزتي المستمعة، لا شيء أجمل من إشراقة صباح هادئ يقول لك فيه من يحبك صباح الخير، فيغدو الصباح صباح الخير والحب والأمل والهدوء والنشوة وكل الأشياء الجميلة. صباحكم أجمل مع راديو نما اف ام. فقرة ضيف الصباح. مرحبا بكم مستمعينا الكرام في فقرة ضيف الصباح ضمن البرنامج الصباحي صباحات حضرمية. وضيفنا لهذا اليوم الأستاذ مالك محمد يسلم، الباحث في المركز اليمني للسياسات، والذي قدم بحثا مهما بعنوان
تغيير المناهج التعليمية وحاجة الطلاب الصغار للهوية. بداية أستاذ مالك، أهلا بك عبر أثير إذاعة نما في البرنامج الصباحي صباحات حضرمية. بداية عرفنا بنفسك وكيف جاءت فكرة هذا البحث ولماذا؟ السلام عليكم، اسمي مالك سعيد من عدن. حاصل على منحة تشيفنينج، واستطعت دراسة ماجستير في التعليم والتنمية الدولية في جامعة إيست أنجليا في بريطانيا. فكرة هذا البحث أجت أساسا من يعني منبعها من تخصصي نفسه، أنا تخصصي في التعليم وفي الصراعات الأهلية وعلاقة التعليم سواء في الاقتصاد سواء في البيئة سواء في السياسة وغيره. ومن هذا المنطلق أجت فكرة البحث كان قائم على دراسة المناهج وكيف أن السياسة أثرت على المناهج، أو الحرب نفسها أثرت على المناهج، وكيف يمكن للتعليم أن يؤثر أيضا على الحرب سواء سلبا أو إيجابا. ما هو سبب اختيارك لموضوع تغيير المناهج التعليمية وحاجة الطلاب الصغار للهوية؟ الفكرة اختيار موضوع المناهج التعليمية وتغييرها أجت للأمانة يعني من ناحية أنه أولا هذا تخصصي، ثانيا فكرة أنه أنا بعرف حاجة وهذه شهادة للتاريخ أنه في شيء خاطئ بيحصل، وضروري ذو سواء العلم أو الخبرة أن يتكلموا في هذا الموضوع. أما تغيير مناهج اللي حصل في شمال اليمن فكان تغيير مؤدلج، تغيير بيؤجج لصراع وبينتج أجيال حروب لا أجيال سلام، فكان من الضروري الكلام في هذا الموضوع. برأيك أستاذ مالك، كيف أثر تغيير المناهج في الطلاب؟ أما كيف أثر تغيير المناهج في الطلاب، فأنا أظن عموما أن المناهج اليمنية من حتى إذا رجعنا للستينات فقد كانت دائما لها توجهاتها السياسية ومؤدلجة، ولها يعني بتحاول أنها دائما تجند الطلاب، ونحن كلنا ضحايا التعليم في هذا البلد. هذه أولا. أما ثانيا، التغييرات الحالية سوف تأثر كثير في المستقبل من ناحية أنها بتقصي أولا لها طابع إقصائي، بتقصي الطلاب الآخرين اللي بيحسوا أنهم ما بينتموش لهذه الهوية اللي بترددها المناهج، ما بينتموش لهذا الفكر الديني أو الطائفة الدينية اللي بتسوق لها المناهج هذه. كما أنها بتحاول أنها تعطي صبغة إيجابية للصراع وأحقية لطرف عن طرف في هذا الصراع، وهذا دائما خاطئ وخطير، بحيث أنها يعني تزج بالأطفال دائما إلى دائرة الصراع والحروب. ما بتناقش السلام ولا جوانب السلام ولا فكرة السلام أيضا، ودائما بتحط فكرة السلام على أنها ضعف ونقص، وفكرة الحرب على أنها رجولة وانتصار للحق وجهاد ذات وجهاد ودفاع عن الدين. فهذا دائما خطير على المستوى المحلي وعلى المستوى الدولي أيضا. يعني نحن الآن إذا استمرت هذه المناهج في شمال اليمن بتنتج يعني جيل حربي لا يفكر بالإنتاج، لا يفكر بالعمل الدؤوب، يفكر فقط في الحرب وكيف سيسترزق أيضا من الحرب وكيف سيقتل الطرف الآخر. لا توجد مبادئ تسامح، تصالح، تعايش، مساواة في المناهج، أو في الأقل في المناهج المعدلة التي قرأتها ودرستها. أستاذ مالك، كيف يمكن أن نغرس الهوية في طلابنا رغم المؤثرات؟ غرس الهوية بشكل أو بآخر في الطلاب هي من الأمور التي تهتم بها دائما الدول، فكل دولة تحاول أن تغرس هوية تتناسب مع ثقافتها، مع معطياتها، مع توجهاتها أيضا السياسية والدينية وغيرها. في وضعنا الحالي غرس الهوية يجب في المدارس أو في الطلاب يجب التعامل معه دائما بحذر، ففي تواجد صراع معين يصبح غرس الهوية من الأشياء التي تعزز للصراع والتمييز العنصري. فالهوية بطبيعتها هي شيء تنافسي،
دائما بيحب أنه يكون الأفضل. فعندما تعطي أحد هوية مختلفة عن شخص آخر في نفس إطار الدولة أو في نفس الانتماء، هذا بيسبب مشاكل أو قد يسبب صراعات أخرى في المستقبل. فالسؤال هو أنه كيف ممكن يعني نغرس الهوية في طلابنا رغم المؤثرات المتواجدة. مثل ما قلت هذا تحدي صعب، وهذا أمر دائما تسنه الدولة نفسها، ولكن يجب علينا دائما أن نبحث عن هوية سواء مجتمعية بيتصف فيها المجتمع نفسه، مثل الانتماء مثلا إلى ثقافة معينة، إنما في نفس الوقت تكون ثقافة لا تؤجج الصراع، لا تؤجج البغضاء أو السخط من الطرف الآخر. مثلا نقول الانتماء إلى حضرموت، إلى تريم، إلى المكلا، بهذه الشغلات، اللهجة الحضرمية، اللبس الحضرمي، هذا يعزز الهوية في الأطفال. ولكن في نفس الوقت يجب البحث عن هوية مشتركة في البلد كامل، وممكن من هنا تكون مثلا الهوية العربية، الهوية الإسلامية. وفي نفس الوقت أيضا نعود ونكرر دائما أنه نحاول أنه نبحث عن أشياء لا تؤجج الصراع، لا تؤجج إلى التنافس بين الهويات الذي دائما بيقود إلى التناحر. كيف يتم التواصل مع المركز اليمني للسياسات؟ تواصلت مع المركز اليمني للسياسات عبر الأستاذة مروة بعباد، وانضميت إليهم عبر برنامج كاليدوسكوب، وهو برنامج بيحاول أنه يدعم الباحثين الصغار، الباحثين البادئين في مهنتهم، وأنا كواحد منهم. وكان هذا البرنامج طيب وجيد، بينمي قدرات الشباب البحثية، بيحاول أنه يعطي لهم فرص بحثية كثيرة. وكان هذا البحث جزء من البرنامج نفسه، بحث تأثير تغيير المناهج على الصراع في اليمن. هل من إضافة لديك في ختام هذا الحوار أستاذ مالك؟ أما في الختام فأشوف أنه نحن دائما مفروض نحاول أنه نفهم إيش الغاية في التعليم. الغاية في التعليم مش فقط أنه إعطاء معلومات ومهارات، هي مش فقط فيزياء ورياضيات، لغة عربية وعلوم، أيوة هذه حاجات مهمة، لكن أيضا من المهم دائما أنه المدرسة أو التعليم أو المنهج أو الأستاذ كلنا بنحاول أنه ننشئ طالب أو طفل متزن عقليا، غير مندفع، لا يتأجج بالصراع، أو يعرف، أو أقل حاجة يعرف أن العنف والقتل والحرب ليست الحل الأول للمشاكل. بهذه الطريقة نحن بنحاول نوعا ما نقطع دائرة الحرب، ونوصل إلى جيل يحاول أنه يوجد سلام بأقل الخسائر الممكنة، وهذا فقط في حالة أنه تم إنشائهم بعيدا عن السياسة، بعيدا عن الصراع، بعيدا عن العنف، بعيدا عن التأجيج ومظاهر السلاح ومظاهر القتل. يعني هذه الأشياء لا تخدم ولا تنفع الطفل في المنهج أبدا، ولن تنفعنا نحن أيضا. فنحن في نهاية الأمر اللي بينفعنا طفل أو شاب في المستقبل قوي ذو إرادة وقادر أنه يتحكم بتصرفاته ويضبط انفعالاته، ومش طفل متهور أو شاب متهور منفعل غير منضبط بيشوف القتال أو القتل أو العنف الحل الأول لأي مشكلة. فهذا ليس الذي نبغيه أبدا. بعد ما قد صار سوى أن تكمل المشوار، طموح لا نهائي وعزم كله إصرار، فلا تركن لماض كان لأفراحنا والأحزان، تذكر أن كل غد حكايته بيدك الآن، سواء حلوة مرة أليس نعيشها مرة، فعشها لحظة لحظة وحاول مرة أخرى بطريقة أخرى، أعد الكرة، حاول مرة أخرى،
أعزائي المستمعين، وصلنا وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامج صباحات حضرمية. انتظرونا في حلقات قادمة. في الأخير تقبلوا تحياتنا من الإعداد والتقديم شريف بافضل ومايسة العولقي.